السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير ويعطيكم الصحة والعافية ويرزقكم الخير الواسع الكتير. قولوا آمين إلكم ولنا إن شاء الله يا رب. فهلا رجعت لكم بحلقة جديدة وطبخة جديدة وشغلة فظيعة كنت تحبوها وتطير عليكم فيها، أصابيع الخبز. فهدول حوالي 600 جرام طحين، شايفين شلون؟ معهم بدنا 65% مي فاترة، بدكم تحسبوها. هلا 600 انتم احسبوها 3 كاسات وزنوهم شوفوا قديش بدكم. 65% مي فاترة، شايفين شلون؟ مع هون شو بدكم؟ بدكم 3 معالق كبيرة حليب جاف، ومعلقتين كبار خميرة، ومعلقتين كبار زيت زيتون، زيت نباتي اللي بدكم اياه، عرفت شلون؟ هلا معلقة كبيرة سكر ومعلقة ونص صغار ملح. فهلا هي 65% تبع ال 600، الجواب 390 جرام من المي، شايفين شلون؟ فهلا هدول بنخلطهم مع بعضهم وبنتم عم نعجنها حوالي 8 دقائق حتى تصير مطاطيه مثل ما معتادين عليها، وبنغطيها بعد ما نبخها بشويه زيت. شايفين ما احلاها العجينه انتبخت. هلا بحطها على سطح هون فيها زيت، كمان حاط لها طحين، بقلبها على بعضها مثل ما بتعرفوا، شايفين شلون؟ هلا بقسمها، هي 3 كاسات مثل ما قلت لكم، فبقسمها 3 شقف. بدي استخدم شقفه واحده منها، الشقف الثانيات بخبيهم لامتى ما بدي اياهم بالبراد، بغطيهم طبعا لحوالي شيء اسبوع اسبوعين بتموا. هلا شقفه واحده باخذها انا، هلا بساويها مستطيله اذا بقدر مشان اساوي منها اصابع الخبز او بريد ستيكس. وهلا بقسمهم، شايفين هي تبع البيتزا، بقسم اصابع الخبز، شايفين شلون؟ خليهم يرتاحوا. بخوهم شوية زيت أو زبدة وغطوهم حتى يرخوا، بعدين بنبخهم بنحطهم بالفرن على 450 ل 8 دقائق لأنه صغار هدول. شايفين شلون مطوا وأحلاهم؟ انتبهوا عليهم هون. أصابيع الخبز خلصوا ولا أحلى منهم، اسمعوا صوتهم ما أحلاهم. حطيتهم هلا، طلعتهم الفرن، حطيتهم على مشبكة مشان يبردوا شوي قبل ما ناكلهم. ناكل أصابيعنا وراهم. الله يحميكم ويحمينا ويرزقكم ويرزقنا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء إذا عندكم سؤال بعتونا على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.